Rien à critiquer. الله يا ربي، مازال الماتش ما خلاص. ان شاء الله بالك نقاليزيو، ان شاء الله بلجيكا موراها c'est bon، يخسروا بالك فيها خير ان شاء الله. 1 2 3، viva l'Algérie. غيتو رانا خاسرين، رانا مع l'équipe nationale حتى la fin. ان شاء الله مازال كاين un autre match. 1 2 3، viva l'Algérie. 1 2 3، viva l'Algérie. ان شاء الله même si مازال 10 minutes، ان شاء الله نربحوا، ان شاء الله toujours y a de l'espoir، ان شاء الله. Déjà قلبنا راه يوجع، زيدي لنا انتيا بنتي هذاك نوض صالتك. ايه قلت لك هذيك الفرحة راهي ولات لنا خلعه. نعم. الفرحة هذيك ولات لنا خلعه. ان شاء الله ما يديروا match nul. ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. احنا الجزائريين تاعنا في الاول اللي ينشطوا ومن بعد يتكلوا على ذاك البيت اللي دخلوا. ان شاء الله بلجيكا. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، dernière minute ندخلوا. ينتظر احسن من الكره. هذا يعاود، هذا المتابعة من بطاله، انما من المرة الاولى هذا يعود. الشوط الاول كان moyen شويه، grâce على الجول اللي سلكهم من deux buts هذوك bien faits. يعني كان متباطئ بزاف، كان غائب بزاف. هذه كاع la faute تاع l'entraîneur هذا exactement. كيما كيعرفوا بلي عنده l'attaque mitraillette الاخر، وحنايا la défense صح جبدت l'offensive، ما كان والو ولا l'offensive ولا attaquant دينيار، aucun attaquant de pointe ما كاين. الماتش في يدنا حتى ماشينا خاسرين 2 buts à 1. بعد ال deuxième but la défense وراهي طالع على flanc droit، ال milieu terrain طالع، ال gauche اللي كان فارغ ما كان joueur. هادو في رجلو دخل بصة بصة، ما واش حاب يجي نبوح، ما يدير والو خويا العزيز. شفنا الماتش يا خو، حنا حاجة اللي نقدروا نقولوها يا خو، l'entraîneur دار عفسه ما قدرناش كاع نتسناوها يا، parce que هو يدير في les changements والاخر يخزر فيه، ما على بالناش علاش يا خو. هذه كاع la faute تاع l'entraîneur. حنا كنا قادرين نربحوا زوج ثلاثه، كنا رابحين عشينا خاسرين، parce que هذه كاع يتيك هو قاعد يخزر، واحد يدير changement واحد يخزر. ما نحنا ما نسحقوش l'entraîneur، نخلوا l'équipe هكذاك وخلاص، نخيروا 11 ونروحوا بهم، ما نديروش remplaçants direct، نلعبوا ب 11. هذه هي، انا هذا واش عندنا نقولوا يا اخو. La faute درنا changement واحد ما كان يتسنى فيه، يخرج لي محرز، يدخل محرز، يخرج joueur واحد اخر ما كانش كاع في بلاصته. حنا ما فهمناش يا اخو. سوداني ميت كاع، شغل ما رونطرينا، شغل ما دار والو. سليماني دخل ثاني يعوم وحده، ما قدر يدير والو. حنا يا خوتي ما عندناش راح نقولوا، la faute تاع l'entraîneur وخلاص، هذا واش عندنا نقول. Les joueurs داروا لي عليهم يا اخو، بصح l'entraîneur ما دار والو يا اخو. الفريق بلجيكي فريق قوي وقديم على بالك، fort علينا، مش نقول لك fort، ما الفريق تاعنا فريق باش الحمد لله، يعني شرفنا، ما يدير خسارة، شرفنا صح شرفنا. كنت متوقع غير ندير برك، هما كانوا يقول لك نربحوا la Belgique la Belgique la Belgique la Belgique، فريق قوي على بالك، même الفريق الجزائري فريق قوي، دوك متوقع غير nul برك. Deuxième match على بالك ممكن نخرجوا فيه nul، فريق روسي قوي، بالك مع الروس ديروا حاجة باش تاهلوا deuxième tour. نظن انت واش هكذا؟ لا، كون جبنا nul احسن. الخسارة هذه قاسية يا حساب شفتي، لعبوا première mi-temps bien، deuxième mi-temps tactique physiquement ما شكيتش، ما قدروش يكملوا، ديفونساو بزاف ديفونساو بزاف، يلعبوا شوية l'attaque منا، je sais pas، la coup franc فيغولي كانت عنده contre-attaque، voilà 2-1، c'est ça ال ballon. بصي ما يقولوا على ماتش تاع la Corée خطرا، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله كاين l'espoir، هذا واش كاين. درنا bon match اليوم، ماتش شباب، même خسرنا 2-1 مليحه، مازالنا deux matchs مع الروس و la Corée، ان شاء الله نديروا مقابله جميلة ان شاء الله نديروا. لا اسمه la faute كاين في l'attaque هكذا، l'attaque شغل احنا ما شفناش l'attaque، ما كان والو، ما بان حتى l'attaque، شغل la défense، شوف la défense يا خو، la défense ضربونا بزوج، la défense يحطوا يخدموا les contre-attaques ومن بعد باش يجوا يطلعوا يطولوا باش يولوا la défense. انا نقول لهم يزيروا مليح la défense، l'attaque شوية تبان، parce que اليوم ما بانش l'attaque. ما عندناش قريب ساعة وحنا مسيطرين على الوضع، لكن قلة الخبرة وربما الارتباك شوية هو اللي دارها. انا واحد من يعني ما مشيش للبريزيل، بصح راني قاطع قريب 2500 كيلومتر جيت هنا باش نساند الفريق الوطني في العاصمة، لكن الزهر ما كانش. بصح ان شاء الله deuxième match و troisième match ان شاء الله باذن الله تكون نتيجة مليحة ونرفعوا رصاننا. و 1 2 3 viva l'Algérie. انا بديت غير في ربي تعادل ولا حسينا انا مقلقة، ما نزيدش نتقلق. ان شاء الله كاين الاحسان يا اخي، اختي مازال l'espoir. الشباب تاعنا لعب، وكما نقولوا لا غالب عليهم، داروا الواجب تاعهم. كي مع السخانه والاخر الله غالب تواساو، mais مازالوا deux matchs ان شاء الله ونفرحوا. هذه المقابلة يعني كانت في صالحنا، وان شاء الله يعاود المدرب يقرا حساباته ونعاودوا reprendre. اسبانيا خسرت 6-1، اسبانيا خسرت 6-1، ورانا وكاين في الجرائد تاعهم راهم يقولوا بلي غادي نكاليفو deuxième tour. حنا ثاني ان شاء الله، حنا ربي معنا وما شياطين حمر، حنا ملائكه، ربي معنا وان شاء الله نكاليفو. هذه السلام عليكم. اللي قالوا علينا ما نلعبوش، الحمد لله يا ربي، ماشي غير في les Algériens كامل، les Algériens كامل ايد واحده، وان شاء الله ربي يحمينا البلاد ويحمينا الولاد. و 1 2 3 viva l'Algérie.